غادي نبقاو دائما في السيجو ديال 2011. درت لابارتي الاولى في الفيديو اللي عاد درتو. دونك ها هو 2011 الدوره الاستدراكيه، وهضرنا على المونتاج ديال مونتاج ديزيوناج. دوزو دابا لاطاج 3. لاطاج 3 اللي كونسير لا فاز 50 يعني لو كونتوراج. فاز 50 اللي فيها لي كوردوني دو بوين وفيها البروغراماسيون نشوفو لا بيس ديالنا كيفاش دايره. لا بيس ديال لاكام لو باركور ديال لوتي غادي يبدا من 1 2 3 4 5 6. ما نقيسوش هاد لابارتي. دونك الباركور غيجي من البروغراماسيون غادير بارابور لوريجين بروغرام، واللي لوريجين بروغرام كونفوندي مع لوريجين بيس. اذا لو باركور كيبدا من 1 2 3 4 5 حتى ل 6. هادو معلومات على لي ريون، على تو لي ريون. لاكس الاكس ها هو، لاكس الايكغيك ها هو، لاكس زد تيكون فيرتيكال بحال هكا. فيرتيكال لوتي تيكون بحال هكا. دونك لوتي تيكون بيربونديكولار للورقه. علاش؟ لان لا فريز ديالنا غتخدم بالبروفيل، غتخدم بهذا البروفيل هذا. غادي تخدم هكا، تخدم هكا، غادي تتسلي. ما تخدمش بلو، تخدم بلو بروفيل. سي اون فريز ممكن نستعملو فريز دو طاي مثلا، فريز دو طاي. دونك ها هي لا فاز 50. بروغراماسيون. هنا في لاطاج 3 قالنا مونطري لي كوردوني. montrer que les coordonnées des points programmés 2 et 4 suivant l'axe X sont respectivement X2 égale 28,426 ou le X4. Donc le X2, le X4 est égal à 9,912. Prendre des valeurs relatives, donc on dit deux chiffres après la virgule. Le point 2 point 2 هو البروغراماسيون. البروغراماسيون كتعرف غير لو ديال لي زاكس. عندنا الاكس وعندنا الايكغيك، وكنعرفوا بان لي ريون في دي كام ما تيكونش كونستون. لو ريون تيتبدل. ها البوين 2 ها هو اوريجين بروغرام. دونك خصنا غيجي هنايا، بوين 2 هنايا، وغادي نستعملو هاد الفا. هاد الفا لا فالور ديالو اللي هي 45 دوغري. إذن الطريقة ديال باش نخرجو لو بوين 2، لا كيفاش تخرجنا هاد 28، كيفاش تدرنا باش خرجنا هاد الإكس إيكال 28. الوغ الإكس 2 درنا الكرونت ار 1 وملتيبلي بار لو كوسينوس الفا اللي عاد وريتكم. هي لو ريون 1 ها هو إيكال 40. R1 إيكال 40. ها هو إيكال 40. دونك نديرو 40 فوا 40 فوا لو كوسينوس 45 دوغري هي 0,701. غادي تعطينا 28,426. يعني الإكس 2 غادي نخرجوها 28. ضربناها في الكوسينوس باش نجيبوها على لاكس إكس 426 مليمتر. بور إكس 4، هاد الإكس 4 كيفاش خرجناها؟ دونك الإكس 4 إيكال الإكس 4 ها هو، ها لو بوان 4. بوان 4 هو هذا، والريون اللي غادي نستعملوه ها البوان 4 والريون ديالو هو الار 2. ار 2 فيه 10 ار 2 ها هو فيه 10,2. ولكن عندنا لونغل بيتا. عندنا لونغل بيتا كنشوفو الكات بان ما جاتش على اللاكس، طالعه شويه، جات طالعه شويه. اذا ما غيكونش بحال لو ريون. الا درنا له بحال هكا طالع شي شويه. اذا ار 2
الاكس 4 نديرو ار 2 اللي كان عندنا ديالها ديال ار 2 وغنملتيبليو بار كوسينوس بيتا. كوسينوس بيتا ها لونغل بيتا ار 2 ولات كبرناها بحال هكا جدينا بحال هكا الكاترا طالعه. داكشي باش ضربناها في الكوسينوس، ضربنا ملتيبليناها في الكوسينوس 45 دوغري اللي غتعطينا الار 2. عاد وريتكم هي 10,2 10,2 ها هي 10,2 فوا كوسينوس بيتا يعني صفر 991 غتعطيني هنايا 9,912 حيت لا كاميرا مع لي ريون ديالها سون با فيكس. ملي كيكون لو بوان طالع شويه على اللاكس خصنا نخرجوه اون فونكسيون ديال داك لونغل اللي تيكون معاه. دونك الاكس 4 ايكال 9,912. انا عاود هانتوما عاود تشوفو كيف داير. شوف هاد نديرها نطراسي هكا. شوف كاين واحد ما جاش هنا، جا الفوق وخلق لنا واحد لونغل هنايا. داك لونغل هو هاد لونغل هذا هو لونغل بيتا. نكملو البروغراماسيون. عاد دايرين هنايا لا فيتيس دو روتاسيون لا فريكونس دو روتاسيون. هيا درت لها اس حيت كتبين هي بان، وهادي لا فيتيس دافونس. لا فيتيس دافونس وهي السامبول اللي باش كنديرو لها هي الاف. دونك اون كومونس ا كومبليتي غنديرو هنايا جي 17. هاد جي 17 كنستعملوها ملي كيكون عندنا لو شوا ديال لي بلون اكس اي ايكغيك والزاد تا هو لانتربولاسيون سيركولير اي لا كوريكسيون. نمشيو قبل ما نكومبليتي هادشي خصني نعرف هاد لي بوين ديال لي بوين 1 و 2 بروغراماسيون. خصني نعرف لي بوين 1 2 3 4 5 و 6. ها هما فين غيكونوا هنايا. انا زدتهم هنايا. اذا من ان 60 هو البوين 1 بوين 2 3 4 5 6. البوين الاول هي كنبريباريو فيها لا ماشين. درنا جي 90. هذه اول عمليه كنديروها جي 90 باش كنختاروا النوع ديال البروغراماسيون، واش ريلاتيف ولا ابسولو. اذا هنا جي 90 سيتادير بروغراماسيون ابسولو اللي كدار بارابور لوريجين بروغرام. نزيد هنايا تاني حاجه نزيد جي 94. هذه كانت هذه جي 94. هاد جي 94 كنديروها هذه عندها بور لا فيتيس دافونس اكسبريمي اون مليمتر بار مينوت. دونك اون فوا كندير انا هاد جي 94 خصني نحط اكسبريمي اون مليمتر بار مينوت. دونك اون فوا كنديرها خصني نحط لا فيتيس دافونس، ولا فيتيس دافونس كانوا عاطينها لنا. لا فيتيس دافونس كانوا عاطينها لنا ها هي 280. اذا غندير الاف اون فوا ندير هاد الجي اللي هي خاصه بالبروغراماسيون ديال لا فيتيس دافونس. ندير الاف. دونك ندير الاف يعني لا فيتيس دافونس وغنزيد لا فالور ديالها هي 280. عاوتاني كندير جي 97. اون فوا ندير عاوتاني هاد جي 97 خصني ندير ديال لا فريكونس دو روتاسيون هي الاس هاهي فين عاطيها هنا لا فيتيس روتاسيون 1250. كندير هاد جي 94 كنتبعها بلا فيتيس دافونس. كندير جي 97 كنتبعها بلا فيتيس دو روتاسيون. نمشيو لو بروميي هنا ما عليا غير نحط هاد لي فالور هادو هما ديجا عاطينهم لنا ديال الاكس وديال الايكغيك. الزاد دائما ويت الزاد غادي نحطو انا غير في الاول وما نعاودش نحطو لان سي لو ما كيتغيرش. اللي كيتغيروا هما لي فالور ديال سويفون اكس و سويفون لاكس. 160
1,60 غنديرو جي 42. جي 42 هذه سي لا كوريكسيون ديال لوتي. Alors G42 la correction ديال l'outil il est quel outil البروفيل ديالو à droite وكنديرو G41 الا كان البروفيل ديالو à gauche. اذا درنا G42 دابا غندير G00 باش نبدا ندير يعني الانتربولاسيون ديال البروغراماسيون ديال الترافاي. G00 هنا غنبدا نحط لي فالور ديال لي زيكس. الاكس ديال الاخر هي 30. ها هي نحط لي فالور ديال الاكس هي 30 30.426. الايكغيك تقريبا هي نفس الشيء. هما عاطين هنا ها الاكس ها الايكغيك هي 30.426 اللي كاين هنا نحطو و زد 8 هذا لو بوين 1. دابا نشوفو لو بوين 2. لو بوين 2 هي ديال 70. بوين 2 عاطينا ندير جي 01. حنا غنبدلو هنا الانتربولاسيون جي 01 لينيير انتربولاسيون لينيير ديبلاسمون على فيتيس بروغرامي جي 01. الاكس ها هي 28.426 والايكغيك بحال هذا وبحال Y 28.426. الزاد ما نديروش، الزاد ما غاديش نديرو لأن غادي يبقى هو لو ميم. نمشي لو بوان 3. بوان 3 لي كوردوني ديالو. دونك بالنسبة ل 80 غندير جي 02 وغندير الاكس ديالو اكس ديال 3 البوان 3 اكس البوان 3 هو هاد 23 هادي هي هاد 23.186 والايكغيك هي 37.753 والريون 19.8. شوفوها في ديزاين ديفينيسيون هادي جي 90. نعاود نرجعو لجي 01 حيت غنبدلو الاتجاه عاوتاني وغنديرو لي كوردوني ديال لو بوان 4. بوان 4 هي 9 ديال اكس 9.912 والايكغيك هي 92. هاي الايكغيك 92.407 هذا لو بوان 4. لو بوان 5 غندير جي 03. هنا غنبدلو لو سونس اخر شنو الفرق ما بين جي 0 جي 02 جي 02 جي 03 جي 02 سي l'interpolation circulaire sens horaire يعني السونس ديال لورير بحال دابا كيمشي هاك. والاخر جي 03 سي l'inverse عاوتاني تيمشي للسونس الاخر السونس اونتي اورير. اذن جي 2 جي 3 عندهم لي سونس اوبوزي. حيت باش نمشيو لو بوان 5 alors لو بوان 5 لي كوردوني ديالو ها هي بوان 5 درنا جي 03 غنديرو لها موان 4.051 والايكغيك 99.361 والزد غادي يبقى دائما
le même. والrayon الrayon ديالو غادي يرجع الrayon 10,2. الأخرانية لو بوان 6 البوان 6 عندي الإكس البوان 6 عندي إكس إيكال موان 28 موان 28 426 والإيكغيك ها هو إيكغيك 28 موان 28 حيت في السونس هادو في السونس الآخر حيت بلا لوتي كيرجع في السونس انفيرس ديال لا ديال الإكس ولا ديال إيه. دونك 28,426 وهنا غيجي لنا لو ريون كبير كاع هي 78,640 645 شفتو هنايا هانتا كان عندنا جي 01 بعد ردينا جي 02 بعد جي 01 بعد جي 0 نعاودها جي 01 شنو هو جي 01 جي 01 سي لانتربراسيون يعني لوتي ملي كيمشي ديبلاسمون لينيير ما كيدور لا ني اغوش ني ادروات هذا جي 01 ملي كيمشي نيشان ملي كيمشي مثلا من ملي كيمشي مثلا من لو بوين 1 ومن لو بوين 2 ملي كيمشي هذا 01 ديبلاسمون لينيير. اما ملي كدير جي 02 ما كيبقاش لوتي غادي تو دروا تيدور في لو سونس اورير. عاوتاني هنا عنده ديبلاسمون لينيير عاوتاني هنا عنده لو سونس اخر سونس اونتي اورير. دونك هذا هو تو سكي كونسيرن هاد لا بروغراماسيون هادي. واخا انا هاد السوجي هذا ما كانش ساهل كان شويه صعيب ولكن عاطينا بعدا او موان عاطينا هاد دونك سي vous avez dû faire des questions ou bien نسيت شي حاجه دونك mettez-les des remarques. Merci.